ضحية جديدة je pense. اسمها ذبانة الدور تغرقوا. مرحبا بك خويا. معاك l'inspecteur لوبا. خويا العزيز كاش ما تبحر لك عندي ولا هكذاك ضرب فيا بالعين. مرحبا بك خويا العزيز، انا قلت نجي ندير la commande كاش ما تاكل ولا. مرحبا بك خو. مختص في المطاعم، بنة، ماكلة والنقام. زارتنا بركة خو، دار دارك. 42 fast food، 62 قهوة، و98 restaurant. الله يبارك، ربي يزيد فيه مالك، تبان انسان ناجح. هاهم ليك الناس اللي ناجحين، الله يبارك. مرحبا بك. Restaurant Le Palais Bleu. دوك تاع عمي حميد يخدموا très bien. كانوا يخدموا très bien، غلقت لهم بالي ما يسعوهاش. كنت جاي لقيت واد الشيباني منه مسكين فاتح كوينيته صغيرة. بدات في الهبطه عمي جمال هذاك شواي وش به. غلقت لهم كامل. بصح علاش؟ لازم نغلق زوج في النهار. لا لا عندك الحق، غلقت الاولاني خصك غير deuxième. صح معليش. ومسيو سانكوشي تاع قسنطينه علاش ما غلقتولوش؟ تضريش عليه، درتلوش كل مرة وين يفتح يجي نهارو. كنتي شغل صدم علينا. شكون؟ ال contrôle. شكون contrôle؟ ايوا inspecteur لوبا هذاك اللي غلق كاع les restaurants تاع العالم. غلق راسو ان شاء الله. جاي شغل مغلق خلق بجا غلق روحو غلق واش تشوف يغلق. اسمعني ما تنكرش الماء ما يخرجش من الماء. على كل حال ما عندكش فلوس فراح؟ ما عنديش. لا لا شغل عندي شوية، ما عنديش. تبعني. وين؟ ندولو هذا. شرط تاع الناس. راك خايف؟ لا لا خايف. لا مانيش خايفة. امشي. اسمع inspecteur لوبا ماشي اللي خدام ولا. صحتك صحتك. شوف berger allemand دوك. عندي problème كبير مع هذا ال plat. علاه يا خويا علاه؟ واش خصو؟ واش كاين؟ البنة. اوف بصحتك تستاهل. هذه البنة قادر نغلق لكم على جالها. دوكا كيف غير قلتنا بنة. لا لا تكون عباد كيما نتوما بلاصتهم العالمية. بنة هكا مكتوب مكتوب. واش ندير؟ واش هو السر دابا؟ على باليش طيبناه زعما شغل normal. عرف la famille نخدمو من قلبنا نحبو خدمتنا. انا اللي ما فهمتونيش واش هو السر دابا؟ على بالكم شكون ديروا هنا؟ خويا العزيز حنا كنا نقصروا معاك normal، انت مع روحك سخن طفيت علينا ضواوي وقعدتنا معاك هكذا. ما في شينا على بالي علاش انا لهنايا انا خدمت. صاي شينا ما طلعي. عرفت هذه؟ تشوف في عز فضيلة واش اخويا عندك؟ التصويره تاع اختي هذه واش يدير عندك خو؟ ça va pas ولا؟ ما عرفتينيش؟ لا لا فوتوغراف. شوفي مليح كون عندي صاحبي في فيسبوك. شتي شكون انت؟ حافظ كاتالونيا. ما تبانش تصاورك. بالك كان داير فيك. دير لي في les j'aime. صاي لك في les j'aime. وهذا تصوري منين جبتهم؟ حاطها في الانستغرام كي وين جبتها؟ تشوف فيها مليح. يعني شوف ما شايف والو. والو. مورا gardien. ديك في الصطاد. انت كنت لابس واحد تريكو احمر كنت تروش لي، ما شفتكش خوك. تعسكم وكنت نروش لك. وهذه. هذه تاع اللي غلقت له دروك. كانت جدلتنا خلاص. دوك هذو كاع البصمات تاعكم. هذه ما فهمتش واش. يا خو هذه خطره كنت مقلق شوية مع الدار، بصمتها بصح برجلي. لازم تمشي بالحفا. انا صبعي الكبير كي لقيت شوية l'encre في الارض. انا نحط لك البلية. قالت لك هذه خويا. هذه. هذه le 30 فيفري 2003. هذه ماشي فيفري، ما فيهاش 30، كيفاش 30 فيفري هذه؟ في فرنسا c'est عندنا. المهم هذه 30 فيفري كيما قالت لك جاونا واحد الكور باش ياكلوا، طيبنا لهم المقارون. الفرماج. عجبهم. واش من fromage؟ Mont d'Or. عاودو. Mont d'Or. Finally عرفت السر تاع الماستر تاعي. هاتاموتو. شكون عنده moto؟ شاف هاتاموتو يطيبو كيما هو. لا لا اسمح لي العزيز، هو يطيب كيما حنا. حنا الاصل والباقي تقليد. عرفت شنو راح ندير؟ عندكم الزهر Mont d'Or. أول مرة نمد 5 sur 5. خلاص. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. لأول مرة نغرق مطعم واحد في الله. مكتوب واش حاب دير. أول مرة راك تمد لنا يعني enveloppe فيها دراهم ويعطيك الصحة. أقراها. Certificat de qualité. خير من الدراهم. الحمد لله. واحد كي يخدم نقول لك حاجة، شوف هاد ال certificat نحطها هنايا في الكادر نعلقها. يعطيك الصحة. دبانه.